مايا. Hi، كيفكم؟ منيح؟ اليوم شو رح نفرجيهم بهيدي الفيديو؟ اليوم كثير مبسوطة انه انا فرجيكم ال fournitures scolaires تبعها. وهلا انا رح انقل الكاميرا علي، بس قبل هيك نحن بنحبكم كتير كتير كتير. Okay، نحن عنا هلا série back to school كتير كتير حلوة، رح يكون فيها تقريبا شي 3 او 4 videos، كله عم بيحكي عن ال back to school تبعي انا وليا، شي كتير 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 حلو. اليوم اول فيديو، لكن رح نفرجيكم كل شي fournitures scolaires تبع ليا. Okay، هلا تبع ليا انه هي بعدها صغيرة فمنهم كتير كتار، يمكن الفيديو تكون اقصر شوي من هوليك ال videos اللي بنفس ال série، بس مش مشكلة لان بال videos اللي جايين fournitures تبعي، school morning routine، وكل شي كل شي خاصه بالمدرسة. انا بحبكم كتير، وكمان بدي اقول لكم شي عن ال special episode. Okay، ال special episode هو بيكون يا بال English يا بال French مع guests، مع guests يعني ناس منو بال channel تبعنا، نحن بنستضيفهم، يمكن هن من رفقاتنا نعرفهم. Okay، مش هون المشكلة، نحن بنحبكم قد الدنيا، واكيد ما تنسوا تعملوا subscribe كرمال تشوفوا كل هيدوليك ال videos. Okay، اول شي عنا هيدي الشنطة جلوري، فيها كذا شيبة، وهيدا هو الموديل تبعها، ورود مع بابيون، هيدا ذوق ليا وهي كتير بتحب هيك اشياء. Okay، هون فيها مثل ما قلت لكم كذا جيبة، هيدي الجيبة هون الكبيرة، خليني نفرجيكم قد ايه بتساع كتب، هالقد انه تقريبا هالقد بتساع. Okay، هون مثلا نحن فينا نحط gourde. Okay، وهون كمان. هلا نحن كنا فرجيناكم الشنطة، هلا رح نخليها هون للشنطة. وهلا شو رح اعمل؟ بدي فرجيكم ال gourde قبل ما فرجيكم غير اشياء كمان بالشنطة. Okay، هيدي هي ال gourde، اكيد كمان نفس الموديل جلوري. Okay، كلهم نفس الشيء تقريبا، هدول كلهم جايبينهم نحن série، يعني لو لقينا اقلام مثلهم كنا جبناهم. Anyways، يعني في محاية شوي على شكلهم. Okay، فليا كتير كتير بتحب هيدا ال style مثل ما خبرتكم. Okay، لكن هلا نحن كنا فرجيناكم الشنطة ال gourde، وهلا بدنا نفرجيكم ال trousse قبل ما ننتقل لاخر item بهيدي ال série. Okay، ها هي ال trousse كمان جلوري، واكيد كمان نفس الموديل، رح احطها حدهم. Okay، رح افتحها من جوا. هلا هون ليه؟ انه بعد ما عندها كتير اقلام وهيك اشياء، هلا انا خبيت الاقلام كرمال يعني نفرجيكم اياهم بعدين. Okay، وهلا لاخر item، كاخر item رح نفرجيكم sac à goûter كمان جلوري. Okay، ونفس ال design اكيد. خليني افتحه من هون. Okay، هيدا هو اكيد له مثل المسكة مثل ما بيقولوا. Okay، عم برجع سكره تحطه كمان مع هيدي ال série. Okay، هلا انا سكرته ورح احطه هون حدن. لكن نحن هلا كنا خلصنا مع كل شي items بال série تبع الشنطة وال gourde وكل شي. هلا خلينا نشوف شوي شو في بقلب ال trousse. Okay، هلا انا عم بفتحها، رح فرجيكم كل شغله لوحدها. Okay، نحن كان بدنا نجيب مسطره نفس الموديل بس ما لقينا بال library، so جبنا هيدي Hello Kitty، انه ليها كتير كتير حبتها. نقيت crayon à mine، كمان كان بدها تجيب نفس هيدول الموديلات بس ما لقيت، so جابت ال Faber-Castell. Okay، رح فرجيكم اياه، عندها اكتر، نحن يعني انه بنجيب يعني كتير، بس انه ما رح نفرجيكم اياهم كلهم لان كلهم نفس الموديل، فما إلها عازة انه فرجيكم كل واحد لوحده. فهيدا هو القلم، عم حطه حد المسطرة. Okay، جابت bic، هيدا هو. Okay، هيك بيفتح وبيسكر هيك من هون، فهيدا هو ال bic اللي جبته، كمان جبته rose. Okay، جابت يعني مبراية Maped، واخر شي شو جابت؟ جابت هيدا ال glue. فنحن هلا خلصنا كل شي كان بقلب ال trousse تبع sorry، بعد في شي اللي هو المبراية. مبرايتها شوي مثل الموديل، نقتها جبتها هيك، وجبتها anyways كمان بتتعلق بالقلم، كأنا هلا عم بعلقها بالقلم. ليكو كيف بتصير وليكو شو بتصير cute. so هيدا كله ليا نقته هيديك المرة بس كنا بال library. okay، ليا كمان جابت white board صغير كتير كتير حلو، keyboard. هيدا هو، رح فرجيكم اياه. ومن ورا كارو. so هيدا ال white board اللي جبته، هيدا كتير كتير بيستعملوه بالمدرسة بس يكونوا عم بيكتبوا مثلا شي او بعدهم عم بيتعلموا شي. جابت كتير protège-cahiers. okay، كمان رح نحطه هون معهم. وبالنسبة للوراق وتما يتخزق او هيك، جابت كتير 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 شميزات. هلا بفتح وحدة منهم لانه جابت اكتر من اثنين حتى. هيدول هن. هلا رح افتح اخر وحدة. okay، ليكو، خليني افرجيكم هيدا كمان. وجابت اخيرا، هلا ليها كمان بدها تفرجيكم وحدة. okay، ليها بس بدنا ننزلها هيك شوي على الكاميرا. so هيدي هي، خليني افتحها شوي صغيرة. بتساع كتير كتير وراق جوا. وهيدول كل شي ليها رح تعوزن بهيدي السنة. واكيد جبنا لها غير محايات وغير اشياء، يعني اذا هيدول ضاعوا وكل شي، بس انه هيدول اللي هي حابة كتير كتير تستعملون هيك اول ما تبلش مدرسة وتفرجيهم لرفقاتها وتتسلى كتير. so هيدي هي كانت كل الفيديو. بدي اقولكم انه نحن بنحبكم كتير، واكيد ما تنسوا تعملوا subscribe، share، like و comment، و goodbye.